الماتش يظهر لي عملته وما تعداش في التلفزة، يظهر حسين داي مع l'Étoile في الجزائر. كنت مغروم بشكري الحقيقه، شكري خاطر كنت صغير معناها شديت ramasseur وكنت مغروم برشا بالجول، surtout في المقابلات ديما نقعد ورا ال cage، معناها ما عنديش sur le côté، ما نقعدش على جناب، ديما ورا الجول نشوفوا شو يعمل، نشوفوا كيفاش يقف.